يا مسيت العافية عليك. قالوا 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 المدمع ترسيدك تبكي دم يا ابن الحسن وحتى ما تملك وطن يا ابو صالح يا ابو صالح صوتك يا ابو صالح بعد يا ابو صالح يا ابو صالح قالوا المدمع حفر خد وعظم وصدرك مزرق لان شابع لطم شويه ويروحك يا معجون بهضم ياهو اليداوي كذا صابك سقم ساعد الله قلبك مصبوم لشوكيت عينك دمع تفور وانت يا جنة عدن حتى ما تملك وطن الأرض كلها لك مولاي وانت يا جنة عدن حتى ما تملك وطن يا ابو صالح يا ابو صالح صوتك يا ابو صالح يا ابو صالح اليوم جمعة حاجي لإمامك يا ابو صالح يا سبب نهر الفرات الماي ما تحبه وشفافك ذا بلات وهواي يكسر خاطرك دمع هواي يكسر خاطرك دمع البنات يذكرك بوردات يمشن حافية قل لي كم حرقت خيم تشوف من تمر قبالك الشفوف وتبكي دمع على الضعن زينب وتبكي دمع على الضعن حتى ما تملك وطن يا ابو صالح صح لو انت يا ابو صالح يا ابو صالح بقلبك بقلبك حاجي يا ابو صالح وين صد ولقاك يا ام وابي أدري هاي مو السبب درب السبي انت لو تبكي على تل الزينبي لو تنوح هناك يا بنت النبي زهراء مولاتي وللخراب بلا يا شك تروح وتبكي على متني الشبع جروح ولا الخراب بلا يشك تروح وتبكي على متني الشبع جروح واللي لفوها بجفن حتى ما تملك وطن يا ابو صالح يا ابو صالح صيح يا ابو صالح يا ابو صالح هلا هلا بخدام الحسين يا ابو صالح يا ابو صالح يا ابو صالح نظره مولاي
تفضل على الخادم وقل انت وين. خلي عزب لك دمع ترسل دينيا اقرا يسوي لك ونادي يا حسين. بلك شيل شوي عنك يا الحنين اقرا يا زينب واقول وين عال داسن علي خيول والتراتي تسلبا حتى ما تملك وطن. اين استقرت بك النوى والتراتي تسلبا حتى ما تملك وطن. يا ابو صالح يا ابو صالح يا ابو صالح. صوتك عليك المهدي. يا ابو صالح يا ابو صالح مولاي نظرتك تكفيني لو حتى بخيال. مر علينا وشوفنا شبعك دلال والله من لساني من كلمة تعال وما أظن جيتك على العاشق محال. لا سيدي أرد ساعد جفنك الجريح وارد أقل لك مرة استريح وادري يا جرحي الزمن حتى ما تملك وطن. مولاي وادري يا جرحي الزمن حتى ما تملك وطن. يا ابو صالح يا ابو صالح شلون وضعك عندي هذا اخر كلام. واعتذر من ذنبي يا آخر إمام ذنوبنا هواي سيد. أنا لي أودي لك سلام بل تحظى بشوفتك لو بالمنام حتى لو بالطيف أشم حنان ويبقى عطرك تارس المكان. إش معنى يا الأسماك صحن حتى ما تملك وطن. يا أبو صالح للمرة الأخيرة قل لك حاجي. يا أبو صالح يا أبو صالح يا صاحب الزمان. يا ابو صالح يا ابو صالح ان قتل الحسين عليه السلام واهل بيته قالوا لهم اعطوهم ماء اللي يريد اخذنا اسقوهم الماء. اجى السقاي جاب الماء خلاه باب الخيام. اجت زينب بأبي وأمي أخذت الماء. زينب بين توجهت للأطفال لأن الطفل ما يتحايد. اجت الحوراء عليه السلام يقولون قدمت الماء الحميدة حميدة رفضت ما أخذت الماء. اجت السكينة عطشانة بنات النتنة قدمت لها الماء رفضت. يقولون الأطفال كلها رفضت. يقولون إلا رقية اجت تركض الزينب عليه السلام. تفاجئت النساء شنو رقية عطشانة ها ها يقولون تشوفها نعمات مالات أخذت بيتها الماء ورجلت صوب المعركة. قالت لها عمة رقية إلى أن تريدي عمة وين تريدين والله صاحت قالت ما أريد إلو ما أريد شربا
المنسر دينا مولاتي اولي صاحت ما اريد ال وما اريد اشرب المن اريد ان لبوي اللي انحرم منه لا وقار بالعزاء انا هنا انا اتهنى انا اتهنى واذا من قطعت ظن على نحر اذا ما قام صبا والله على نحر على نحر يا عم اذا ما قام رحمك الله أيها الشاعر يقول عزيز الفيصلي يوصف هاي الحالة يقول محاورة جرت بين رقية وبين السقاي ها رأس الحسين على رمح طويل ورقية زغيرة مولاتي واخذت الماي بجفوفها وتريد تودي تشرب الحسين على البراءة يقول يا ليلة الحاد عشر آهش عظم هالليلة من جابة والماي وبدت ضجة بحريم العيلة ركضها اتركضت رقية على السقا صاحت قف يا سقاي لو تاخذ الماي وتريد لو للرمح تمشي وياه شو تسوي نسمع تقل لها اليوم هل يوم ثالث يوم والد عطشان ما شارب الماي اغرف لبج فوف العذيب بل جن اروغ ليل تغرف الماي ولو مشت من جفوف هيتبدل يقولون تمد ايدها للسقه ها تاخذ الماء تروح للحسين يوقع الماء المجفوف وترجع تنتظر سجفوفها وتروح وهم يوقع يقول تغرف الماء ولو مشت من جفوفها يتبدأ ما بين ابوها والسقه تجيب الدرب وترد طفله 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 وغصنها من العطش دفلان مثل الورد ومن وصلت لذاك الرمح قلت عليها الحيلة يقولون تعبت وصلت يا مربوها حسين اسمع يقول من وصلت لذاك الرمح قلت الحيلة عليها بالخزران تعلق تنح الرمح ما بين حاولت يا ما حاولت رفعت شعب رجليها يقولون وقفت وقفت على شعب رجليها ما تلوح والراس يتمايا الغدا يبجي لها وتبجي لها شلون صورها اسمع بقلبك اريد بقلبك يقولون ما تعلقت بالخيزران الرمح يمين يمين وشمال عليها يقول يبكي على بجاه الرمح ظل ينحن ويتطوى من شافها هدها الظما وقامت تقوم وتهوى حتى بعدوها توسلت بل كان بقها يا مروه تقول له شوية نزل نزل راس ابوي ينزل الراس من الرميح تشرب العذب وتشيله وتشيله قاموا يضحكون العدل شامت الشامت اذا شافت موقف شي يسوي اسمع قاموا يضحكون العدا شوف الدهر دولابه حسبالهم طفله عمر جابوا لها العاب بويا طفله طفله على ابوها مفرفره تبكي وتحن يا يابا
ضحك الشمات ظل يقوص بضلوع صدر سنيه لصليل طاحت طاحت على راس الرمح وجريت تسهر يمه والله لن الظلام المعركة تسمع نوايا حرمة زينب يا حبيبة أنا عمتك رد عليا يا عمة ركضت ركضت رقي على الندى ومن المصيبة الحين اجت اجت زينب اخذت رقية قالت لها عمه هاتش المتين خلينا حاجه ابو شو تقول لك تقول له يا ابو يا متون توجعنا من حاجي بو يا متون توجعنا من حاجيك وضلوع ترجف من نصد لي بدو الضوء عجب اولادي دفتح عيونك دفتح عيونك خلنا اغيك وتسلينا على مصابي وسلينك يا تراك حيرت يا والدي بيك يا تراك حيرت يا زينب بعد نرجع للخرايب اريد نبكي عليك يا ابو عبد نبكي على زينب الخراب الخراب فراش ماكل بنات رسول الله يوصفها زين العابدين للمنهال يقول له لا تقينا من حرارة الشمس يا منهال والله قد تقشرت وجوه عمات خراب وأظلم نهار البنية ومن كثر التعب ناما خطيئا إلى عد المسبية ما تنام شلون يعني قعد انشاط من الليل ناحي وكل وحدة بكتور يا ويل طاحي عود الضيم باكر يستراح باكر يوقفن بين المي معذرة من صاحب العصر والزمان معذرة من سادة المجلس من خدام الحزن يقول باكر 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 عسى باكر لا يجين شبي باكر اسمع انا باكر عز باكر لا يجيهن اش كبرها وقفت الديوان عليه اقبال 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 عيونهن ينطق وليهن وتلعب خيزران ابن الدعين يقول ولو لم يكن دمعها محرقا لعاد به وجه الثرى معشبا انا يا تجلب الليل زين بكون والدور نوبة تصير عمة ونوبة دكتور اي هاي المحرقات ديها رجليها زينب تباري بها انا تقلب يا جرح يا ظلي ما
مكسور وهاي بصيح متنا وذيك هدية على تراب الخرابة نومتني ولولت لولت على جروح الألمة وحدة بكتر وحدة نومتني وهي مسهرة الولمة الخفية والله صاحت يقولون لهناك فزت رقية ها رقية شعدك فزت وصاحت عم يا عم خلنا عد دارنا شتعدين بالخراب عم خلنا عد دارنا خاف على الغفلة ويطبخ الطارنا قالت نذر نذر عم لا أبو نزارنا أطش لدموع واهلي عم بطيف حلم أبو أوي مر علي اشكيت عنده جرح ابن وجرح ده ما أشرح لك الآن بس أقرأ لك يمك هي والله عم بطيف حلم أبويا أبويا الحنين يا أبو علي أنا مر علي مر علي وشكيت لجروح ابن وحرق الدين وقلت لأبويا قلت له بعد ما محتاج أمي بس شوفتك يا الوالد تكفيني شد قلبي تون هي بالليل زينب عليها في السبس ساعة تذكر الحسين ساعة أبو فاضي تقل ما نسيتك ما نسيتك والله يا الحنين يا أبو فاضل يا أخويا ما نسيتك أنا بكل طقة متين يا أبو الغير نخيتك تذكر يا خويا من بالليل للنهر عجنيتك عجنيتك خويا لا يمنى ولا يزرع لقيتك أنا قعدت يمك وعاجبيتك خويا يا ضيعتنا وضيعتك مارد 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 يا خويا العطش بالدلال مارد وانا بغير جوجك ماي هسه مارد الماي انا مارد مارد قلت للمشرع ما قلت والله ما أرد ما أرد قطعت بيا يا أبو الغيرة قطعت بيا قطعت بيا يا عباس على بختك من بحاجتك والساعة وقتك عباس أبو فاضي زينب أنا ونخيتك
تظن خويا نسيته يا ابو فاضل وياك الضربات متين ناديته